سلام البنات وصباح الخير عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والفيديو ديال اليوم ان شاء الله او الروتين ديالي لقاكم ان شاء الله البنات في احسن الاحوال. كنبغي نقول لكم joyeux Noël pour ceux qui le fêtent bien sûr. البنات، الروتين ديالي غادي نبداه معكم بهاد le cake pour démarrer la journée. Donc البنات، راني خرجت اليوم باش ندير quelques courses. راكم عارفين، on sait jamais، يقدر يجي شي حد على غفله، يقدروا يجيو des copains ديال الدراري. المهم الوليدات راكم عارفين تيبغيو بحال هكايا في les occasions بحال هكا ديال نوال ولا les anniversaires، كيجيو يدقوا، يبغيو يدوزوا الوقت مع الدراري. donc في نفس الوقت البنات، راه انا خرجت وتقديت خضره ومن بعد غادي نعاود نخرج البنات. donc هنايا البنات لقيت هذا الكيك هذا de chez Bakery اللي زوين بزاف بالشكلاط. صراحة غير شفتو قلت ناخذو ضروري pour la journée d'aujourd'hui. المهم البنات، هادو غير les préparations ديال النهار ديالي كيفاش غادي ندوزو. و تقديت البنات الخضرة من عند الخضار، فخديت تقريبا الحويجات اللي كانوا خاصيني. البطاطا راكم عارفين ضروري من les frites tous les jours الدراري مع les nuggets اولا مع الدجاج اولا مع اي حاجه. المهم الفريت انا صراحة كيت consomme عندي بزاف، ولادي كياكلوه énormément. donc زدت البنات كذلك البصله، شوية ديال خيزو، الخضراء البنات كاملة كاملة ديال normalement ديال الكسكسو، parce que شهوتي انه هاد الجمعة هادي ان شاء الله الا بقينا بالحياة ندير البنات كسكسو مع ماما اللي غادي تجي، فكنتظرها. وجدت كلشي اللي غادي نقدر نحتاجو. donc البنات خديت كذلك، المهم لقيت الخضرة صراحة اليوم طرية طرية وزوينه، ف خديت اللي قدرت ناخذو، ومن بعد غادي ندوز لل supermarché باش نكمل الحويجات اللي خاصني. راكم عارفين ضروري اليوم شهيوات شهيوات، غادي نبغيو نوجدو pas mal ديال الشهيوات وغدا كذلك. المهم هادو غير تحضيرات ما قبل النوال اولا النهار ديال النوال وشنو غادي نديرو فيه وكيفاش دوزنا النهار ديالنا. لقيت البنات هاد التفاح هذا اللي حتى هو زوين وطريفه، خديتو. خديت شوية ديال الموندارين، خديت البنات la tomate cerise، راها ضرورية عندي ما يمكنش تخطاني في يعني كل نهار، وما كنبغيش نشري بزاف بزاف باش ما تبقاش يعني دغيا كتعجن ودغيا كتخسر. فتنبغي بحال هكا نشري كيلو نستعملو في les pâtes، ومن بعد عاوتاني نخرج نجيب un kilo تقريبا tous les 2 jours. انا كنشري la tomate cerise، كنستعملها بزاف في الكوزينه. خديت البنات كذلك الخاص اللي لقيتو طري. خديت الشيبة البنات باش ندير واحد البراد، راكم عارفين الجو بارد هاد الايامات هادي والشيبه صراحة كتنفع. خديت البنان، خديت الباكيت اللي لقيتو سخون وزوين البنات. المهم خديت كلشي داكشي اللي جا قدامي في الطريق من عند الخضار خديتو. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا، راه انا رجعت للدار، حطيت التقديه ديالي وخرجت عاوتاني لل Carrefour Market باش نجيب الحويجات اللي ناقصيني. donc البنات بديت هنايا بالحوت نيشان عند مول الحوت البنات. خديت la crevette cuite البنات، ضروري منها، راكم عارفين les pâtes ما كنتقاداش منهم، sauce blanche بال crevettes اولا les gambas اولا على حسب. فاليوم لقيت la crevette cuite جديده، قلت له يصاوب ليا منها، وكذلك البنات الكالامار قلت له يصاوب ليا منه. في نفس الوقت البنات غادي ناخذ الخضرة اللي غادي نحتاجها الكسكسو، لانه ما كنتش لقيت القرعة حمراء، فغادي ناخذها من هنايا Carrefour Market. و هنا البنات درت une petite pause pour des moules البنات اللي هما يا صراحة زوينين جدادين. هاد الدري هذا دائما كندوز عنده، كناخد بحال هكايا، كناخدو جوج sur place مع الحامض مع الصار، كتاكليهم vraiment c'est frais. surtout راكم عارفين الصباح بحال هكا فاش كنخرج نكون عندي les courses، ما تنفضل نخرج ما فاطره شاي légère. donc هنايا البنات خديت جوج ديال الوحدات، راجلي كذلك خدا جوج، ولدي داق وحده، il est courageux صراحة فؤاد، اول مرة كيذوق وحده بحال هكايا. franchement انا ظنيت انه ما غاديش يعني ما غاديش يقدر ياكلها، mais ça va، il a mangé، surtout qu'elles sont fraîches. donc عطيتو البنات باش هكايا يبدا يتعود انه ياكل. اي حاجه. Donc voilà، هذا هو الهدف، وانه الدراري كنولفوهم مرة مرة انهم ياكلوا اي حاجة وما يديروش الفشوش. Donc صراحة هاد les huîtres راهم fraîches، انا دائما كنجي ناخذهم من عند نفس الدري. المهم بعض المرات كيكونوا des moules، بعض المرات كيكونوا des huîtres. هادو راه c'est des huîtres البنات، elles sont super bien. Ensuite البنات، le rayon ديال الدجاج، ديال الخضره، ديال اي حاجة غادي نقدروا نحتاجوها. وهنايا البنات غادي ناخذ مكوره، وغادي ناخذ البنات شوية ديال القرعه، لان ما لقيتش القرعة عند الخضار، لقيت خيزو mais ما لقيتش القرعه، فخديت القرعة حمراء، خديت القرعة خضراء. المهم زدت داكشي اللي ناقصني. Voilà، هنايا البنات راكم كيف ما كتشوفوا معايا الدجاج ديالي ضروري خديتو وجبتو للدار. Bon، je vais séparer، غادي نغسلو. صراحة اليوم je suis déçue parce que الدري قلت له ما يحيدش ليا la peau، mais غلط وحيد ليا la peau. وهنايا البنات راه انا قلت له حيد لي الصدر ديال الدجاج يبقى بوحديتو. فهذه l'astuce اللي كندير انا تقريبا كل مرة فاش كنشري الدجاج، donc كنقول ليه يحيد ليا الصدوره، يديرهم لي à part، لانهم كنخدمهم بزاف البنات في les nems اولا des filets ديال la poitrine de poulet، ف ça revient moins cher انك تمشي تبقى تشري في الصدر بوحديتو. فكناخذ ثلاثة ديال الدجاجات دائما à part، اللي كنقول ليه يقردهم ليا ويخليهم يعني كيف ما هما، و كناخذ ثلاثة اخرين اللي كنقول ليه يحيد ليا منهم الصدر، يديرهم ليا à part. الشي الاخر البنات كنستعملو يا اما قليان، يا اما كنديرو فران اولا طاجين، والصدر البنات كنستعملو pour la garniture ديال les nems. هنايا البنات عندي les guirlandes كذلك، خديتهم باش نديرهم في l'arbre de sapin. Donc البنات لقيت في la dernière minute انهم هذوك les guirlandes اللي كانوا عندي، اللي كنت معوله عليهم، لقيتهم خسروا. ف du coup خديت هاد le petit paquet، franchement ils sont pas mal، ça aide و ça dépanne. خديت البنات كذلك du pain burger. اليوم البنات ما وجدناش le pain burger في الفران fait maison، فخديت ال pain burger موجود من كارفور، لانه غادي نديرو اليوم bien sûr الولادي غادي يجي عندهم deux amis pour manger avec eux، ف on a décidé de faire البنات des burgers avec des frites ان شاء الله pour la soirée. Ensuite البنات راكم عارفين ما غيبقاش ليا الوقت باش انني نوجد الغدا ونوجد للدراري les burgers و la réception ديال les copains اللي غادي يجيو يدوزو معاهم. ف du coup j'ai pas mal de choses à faire، عندي بزاف ديال الحوايج في الكوزينة اليوم اللي خصها تقاد. الكوزينة عندي مرونة، راه انا كنصورها لكم كيف ما هي كلها حالتها. الثلاجة كذلك مرونة البنات، خاصها واحد الجمعة وواحد الغسله، كلشي مرون الصراحه، mais bon، c'est pas très grave. اليوم النهار ديال تقريبا le ménage، faire les courses، وفاش كيكون عندك نهار ديال التقديه وديال التخربيق راكم عارفين دائما كيكون الروينه. فخديت البنات هاد les pains briochés، كيبغيوهم الدراري بزاف الفطور، خديت منهم. خديت كذلك les pains briochés aux pépites de chocolat، حتى هما كيبغيوهم بزاف ليا الفطور، ودغيا كيتقاداو. راكم عارفين بحال هاد الحويجات يومين 3 ايام كتعاودي ترجعي تمشي تشريهم. Alors البنات خديتهم. خديت كذلك البنات الحليب، راكم عارفين نجيب الحليب كيتقاد الحليب، كتعاود تجيب الحليب. خاصني نلقى vraiment une solution pour هذا المشكل ديال الحليب. ما عرفتش واش نتوما بحالي او لا، mais انا ولادي كيشربوا الحليب بزاف. واش عندكم شي astuce؟ ما تيبغيوش ليا ياخذوا les tisanes، اتاي بحال هكايا زعما، واخا تنديرو ما تيبغيوش. فتقريبا عندي ثلاثة ديال les briques par jour ديال الحليب اللي كيشربوهم الدراري. Ensuite البنات خديت شوية ديال الفرماج، شوية ديال الطون، كيف ما قلت لكم les crevettes cuites والكالامار اللي غادي نفرقهم من بعد. بطبيعة الحال غادي نغسل كذلك الدجاج ديالي ونخليه البنات ينشف، يقطر يعني من الماء، ينشف مزيان، ومن بعد غادي نفرقه في des sachets. البيض البنات، شوية ديال الخضرة كيف ما قلت لكم ديال الكسكسو اللي ضروري منها، ومعوله ندير كسكسو، ماشي انا اللي غنديرو، انا شريت كل شيء وكنتسنى انه ماما تجي عندي البنات هاد الجمعة هذه باش ان شاء الله نديرو كسكسو مجموعين. وكذلك صراحة شهوتي في الرفيسه، فكنتسناها تجي باش دير ليا الرفيسه وتجيب ليا المساخن. وفاش غادي تجي ان شاء الله الا درنا الرفيسه راه غادي نبارطاجيها معكم كذلك في الروتين ديال داك النهار اللي غادي تكون فيه. Donc voilà، خديت البنات اتاي، خديت البنان، خديت بزاف ديال الحويجات. وفي le rayon البنات ديال هادشي ديال الكتوبه والتخربيق ديال الدراري، ف ils ont pris deux trois petits trucs ديال pour فؤاد، pour l'apprentissage ديال انه يطلق يديه في الكتابة والى اخره. ف on a pris de nouvelles choses البنات. Ensuite صراحة اليوم غادي يكون نهار vraiment chargé parce que كنجري من هنا من هنا. المهم الحاجة اللي زوينة هو انه ما احتاجيتش نشري le sapin ديالي، عندي موجود، فطلعناه. عمر تكلف ب la décoration، mais غنخليهم هما يتقاتلوا مع la décoration. خدينا quelques chocolats، ما بغيتش ناخذ بزاف ديال الحوايج لان ولادي غياكلوا كلشي في نهار وانا ما بغيتهمش يكثروا من الحلاوه، déjà y a pas mal de choses. المهم on verra bien comment la journée va se passer. البنات هنايا راه انا بديت كنرجع، يعني كنقاد الخضرة ديالي وال dessert ديالي في الثلاجه. شريت كذلك شوية ديال اللوبيا خضراء البنات اللي لقيتها صراحة زوينة طريه، فشريتها حتى من بعد وغادي نجلس نقيها. صراحة ما عنديش الوقت باش نقادها دابا. خديت كذلك البنات l'avocat، شوية ديال ال thon، la crème fraîche، لان هاد الحويجات دغيا كيتقاداو، كل يومين 3 ايام ضروري كنعاود نجيب منهم. و ensuite البنات خديت كذلك de quoi faire la salade. المهم le maïs، il faut renouveler دائما stock فيما كنخرج. المهم كنزيد ثلاثة أربعة ديال les boîtes par-ci par-là، comme ça me fait de petites courses، ماشي des courses اللي هما كبارين، و ça fait que ما كنوقفش على واحد الحاجة وما كنلقاهاش كاينه، دائما كيكون عندي un petit stock اللي هو كاين de côté. هنايا البنات كيف ما قلت لكم ما غيبقاش ليا الوقت باش انني نطيب ونجمع الدار ونجمعوا الكوزينة ونوجدوا الشيوات العشية اللي غادي ندوزو la soirée en famille. فخديت البنات des barquettes من كارفور اللي هما موجودين. Donc خديت البنات des aubergines grillées وشوية ديال les poivrons rouges sautés، وخديت كذلك la paella. فغادي نتغداو هكايا، يعني غدا ديال الزنقه، mais c'est quand même très bien. هادو مولفه كناخذهم من عندهم، صراحة كيكونوا زويونين، المذاق ديالهم زوين. Et puis voilà، la journée va continuer. هنايا البنات راه انا الدجاج ديالي غسلته وخليته تقطر مزيان وغادي نديبارطاجيها البنات في les sachets، كذلك الكروفيت والكالامار ديالي غادي نبارطاجيهم البنات en 3 portions اولا 2 portions، ça dépend، وغنديرهم في ال congélateur هكذا باش ملي كنحتاجهم pour faire une recette كنجبدهم كيكونوا déjà départagés، ما عنديش مشكل. Et ensuite البنات غادي ندوزو la cuisson ديال اليوم. فاليوم كيف ما قلت لكم غادي يجيو des copains عند ولادي اللي غادي ياكلوا معاهم des burgers، فغادي نوجد فيما غادي يجي شي واحد غادي نوجد des burgers à l'avance وهكذايا نخليوهم. عندي déjà la viande hachée اللي شريتها وشرملتها من قبل وموجودة في ال frigo، donc il suffit juste انه نصاوبوا les burgers ديالنا بالزربه. ف donc voilà، كذلك البنات في les courses راه زدت la viande hachée، زدت شوية ديال الكفتة كذلك ديال la dinde اللي حتى هي بعض المرات كتجي زوينة زوينة quand elle est bien assaisonnée في البرجر، كتجي زوينة بزاف. حتى من بعد نوريكم الطريقة كيفاش تشريو الكفتة ديال la dinde وديروا ليها الشرموله ديالها، وكتجي بحالها بحال الكفتة ديال البقري، يعني ما كتحسوش نهائيا بالفرق. Donc voilà، هنايا وجدنا البنات quelques burgers، on a deux copains qui sont arrivés اللي غادي ياكلوا مع ولادي، و من بعد الى جاو وليدات اخرين فمرحبا بهم. هنايا البنات بطبيعة الحال غادي نقطع لهم le cake، ils voulaient absolument le manger اليوم. المهم la bûche de Noël راه انا je l'ai commandée، ان شاء الله غادي توصل غدا. Par contre la bûche غادي la commande elle va être chez Luigi. Finalement ils en font des bûches de Noël، donc قلت علاش لا هاد العام هذا ما نغيرش وما نكومونديهاش من عند لويجي. فان شاء الله. الفيديو ديالنا ديال نويل، غادي كنظن غادي نتعشاو عند لويجي وغادي نجيبو la bûche ديالنا للدار وغادي نديرو une belle ambiance cheminée كيف العاده و on va manger notre bûche en famille. Donc voilà، هذه هي التحضيرات البنات ديالي ديال اليوم، وهذا هو الروتين ديالي كيفاش دوزتو. فكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ما تنسونيش من like la vidéo وكذلك البنات subscribe في القناه، وكنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في روتين مقبل. Et à très bientôt، gros gros bisous، bye.